نغمة الرنين للاتصالات أو المكالمات الصوتية. اليوم سوف نتعرف على طريقة وكيفية تحديد الرنين أو أغنية الرنين على حسابك الخاص التليجرام للمكالمات الصوتية. سوف نأتي إلى الأعلى، نقوم بالضغط على هذه العلامة في الأعلى، ثم نأتي إلى هذه القائمة، نأتي إلى الإعدادات، وبعد ذلك سوف نأتي إلى قائمة حسابنا الخاص هنا. قبل أن نبدأ لا تنسوا أن تقوموا بعمل لايك للفيديو لتشجيعنا والاشتراك في قناتنا. ثم سوف نقوم بإكمال هذا الفيديو، نأتي إلى الإشعارات والأصوات نضغط عليه، ثم نأتي إلى المكالمات الصوتية ونأتي إلى نغمة الرنين هنا نقوم بالضغط عليه. ثم بعد ذلك سوف نأتي إلى هنا إلى نغمة الرنين الخاص بك هنا على للمكالمات الصوتية. سوف يمكنك هنا أن تقوم باختيار أي نغمة رنين تريد من خلال الضغط عليها فقط ليتم تفعيلها على حسابك الخاص تيليجرام. وأيضا يمكنك أن تقوم بالدخول إلى هذه الخانة لتحديدها من الموسيقى الخاصة بك على هاتفك. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم. لا تنسوا الاشتراك والضغط على زر لايك، ونلتقي في فيديو آخر إن شاء الله.